بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لجمعية أوركيد الإبداع على تشريفنا بهذه الدعوة البهية. شكر الله سعيًا لأوركيد الجمال نسجت شعر أقدر خير جهد قدموه. أحبكم يفوق لوصف حبي، لكم خير الأحبة فاحفظوه. وحي الشعر. وحي الشعر. سبح بحمد الله وهجر تهمة، صبرا جميلا عند حزن صدمة. هبت رياح الفضل نحو أحبة، فتزينوا بالشكر أعلى قمة. ذق ما طبخت فإنها للذيذة، يشفى بها قلب سقيم عصمته. والعيش مجرى ذقه واثبت صامدا، لا يدفع عنك الفقر تنصر ظلمته. أنصت لوحي الشعر تحظى بحلة، للصالحين تفكرا وحزيمة. لا خير في خور وحب تأخر، واصل خطاك لكي تنال غنيمة. لا خير في خور وحب تأخر، واصل خطاك لكي تنال غنيمة. وإذا لقيت الصدق حزت مقامة عليا، لصديقين خذها ذمة. بادر إلى قلع الهوى تجتثه من أرض قلبك، وامحو منها جرمة. لا تعصي من يختار منك جواره، خير الخلال ينال عندك وسمة. أبشر فإن الخير طارق بابكم، فافتح له يهدي غنى وهزيمة. هذا شعور في صميم القلب يغلي، تصوره القوافي للوجود. هذا البيت عبارة عن جملة ما سيأتي في هذه القصيدة. أنقذ من الغرق القتيل صبابة، وأغثه من أظفار ذات الحرقة. فالقلب مسروق فهل من رده، إذ لا حياة لواقع من شرفة. لا لوم يا صاحي عليك، فإنني أدرى بحالك، والبلاء كغرفتي. آهل حبيبة قلبي المتقطع، روح الحياة نهال
دون الكلفة. هل لي بشرب من جمالك زهرتي؟ قد سرت نهلانا ولست بخرفتي. صعب فراق أحبة آنستهم، قد ذاب حبك في دمي بالصدفة. فإلى متى ستظل يا قلبي بها متعلقا متهاونا بالألفة؟ أختاه صورتك التي ألصقتها بجدار قلبي، فهي فوق الرضفة تبقى تبقى على مر الدهور، لأنني باق على عهدي بدون الضعفة. والله يشهد، والله يشهد إنني لمعذب تعذيب من أضنته قلة رشفتي. هذا شعوري سجلته أناملي، أختاه هل من رجعة في الصفة؟ من أنا؟ عرض الرجال الأولياء المغرب، أدوار خير كل حين تلعب تشكو القوافي، حال من هو مذنب ويسرها حال الذي يتأدب. إن المغاربة الذين هويتهم يهوونني، أليس كذلك؟ يهوونني سبحان من هو أقرب. قد قيل إن الحب داء مهلك يبكي ويهزن للغواية مركب. كلا فإن الحب إخلاص النوايا نحو كل مرافق يترقب. إن المحبة زينة وكمالها صدق الحديث، به المحب يغلب. والود يدني شاسعا لا يدرك إلا بشق النفس ذاك مجرب. لولا المودة من أنا بين الملا، أهل المعارف كاد ذلك يرعب. لا أدعي أني محب كامل، لكن بذلت الجهد فيه فأصحب. فاقصد أخي في الحب تسلم دائما، من غادر أو كائد يستعتب. لا ريب عندي أنكم يا سادتي أهل المكارم فضلكم يتطلب. ذي مغرب الأعلام أرض محبة هي أطيب البلدان، قوما أعذب. يا سادتي هذا الختام مبارك مسكا يكون إلى لقاء يقرب. السلام عليكم. شكرا للشاعر إبراهيم إيشولا أحمد الرفاعي.